مثلت à chaque fois نمثل l'habit traditionnel تاع الجزائر، اللباس التقليدي الجزائري. وين البلاد اللي رحت ندي اللباس التقليدي تاع الجزائري ونوريه ونوريهم كيفاش نلبسوه كيفاش، و à chaque fois يحبوه. كل يوم وكل ما نروح ويعجبهم بزاف ويحبوه، و à chaque fois نزيدو نديرو. donc بعد عيطوا لي، داروا لي تاع les juste في les jurys تاع les défilés تاع les fashion week تاع نيويورك وميامي، كانوا les jurys وشافوا les modèles تاوعي كاع، donc j'ai été sélectionnée باش ن participer باش نمثل الجزائر معاهم في les fashion week. الامريكان تماتيك اللي بينوني اكثر في les États-Unis، بينوني وقدروني وعطوني الاسم هذا تاع fashion designer international، fashion designer، ومثلت الجزائر تما وفرحوا ب la culture algérienne، le patrimoine algérien، فرحوا به بزاف، و à chaque fois يعاودوا يعيطوا لي باش نعاود نروح ليهم.